للحرم الشريفه ما قصرتوا على الاسره ال الحكيم. طريق عم افتح الطريق من مكاتب العلماء، من مكاتب المجتمعات، الى الطلبه، الى اهل المواكب، الى شيوخ العشائر، الى خدام الحسين، الى كل الحضور والذين لم يستغلوا الدين واضربوا لنا وسائل التعزيه والمجالس التشويقيه نسال الله تعالى ان يشتغلنا واياهم على الافراح والمسرات وان يكون هذا ختام الاحزاب والفاتحه مع الصلوات. مجال سووا له مجال.